كلمتي ثقيل، ما بنينا بالقشاش ليس يغرق لو نجا مليون ناش. العمر لو طال ساعاته قليلة، مثل سيل مر يا أحمد في مسيله، احتطم عقمه وطاش، لو يدوم الحكم ما طاح النجاشي. الحكم المثبت ما فيه ميله، وانزل الأغاني كلمتي ثقيلة، ما بنينا بالقشاش ليس يغرق لو نجا مليون ناش. العمر لو طال ساعته قليلة، مثل سيل مر يا أحمد في مسيله، احتطم عقله وطاش، لو يدوم الحكم ما راح النجاشي. الحكم المثبت ما فيه ميله، وانزل الأغاني كلمتي ثقيلة، ما بنينا بالقشاش ليس يغرق لو نجا مليون ناش. العمر لو طال ساعته عقله وطاش، لو يدوم الحكم ما راح النجاشي. الحكم المثبت ما فيه ميله، وانزل الأغاني كلمتي ثقيلة، بنينا بالقشاش ليس يغرق لو نجا مليون ناش. العمر لو طال ساعته قليلة، مثل سيل مر يا أحمد في مسيل، احتطم عقله وطاش، لو يدوم الحكم ما راح النجاش. كلها الايام خطتها دجيله، كم مشى نوح ولا في الراحه جيله، سرية ولا غباش لا تمر البحر فن الموج جاشي. كلها الايام خطتها دجيله، كم مشى نوح ولا في الراحه جيله، سرية ولا غباش لا تمر البحر فن الموج جاشي. لا تمر البحر فن الموج جاشي. كلها الايام خطتها دجيله، كم مشى نوح ولا في الراحه جيله، سرية ولا غباش لا تمر البحر فن الموج جاشي. لا فن الموج جاشي. لا تمر البحر فن الموج جاشي. الايام خطتها دجيله، ولا راحه جيله، سرية ولا غباش لا تمر البحر فن الموج جاشي. لا تمر البحر فن الموج جاشي. كلها الايام خطتها دجيله، كم مشى نوح ولا راحه جيله، سرية ولا غباش لا تمر البحر فن الموج جاشي. العميل ثاني من وقفة عميله، والذي يكيل من حبه وكيله، ليس يعجز في النقاش، لا تسرع في خطى رجلك يا ماشي. الايام ولا كنا حجيله، ولا غباش لا تمر البحر فن الموج جاش. العميل ثاني من وقفة كميله، والذي يكيل من حبه وكيله، ليس يعجز في النقاش، لا تسرع في خطى رجلك يا ماشي. دجيله، كم مشى نوح ولا كما حجيله، ولا غباش لا تمر البحر فن الموج جاش. العميل بعد من وقفة عميله، والذي يكيل من حبه وكيله، ليس يعجز في النقاش، لا تسرع في خطى رجلك يا ماشي. كلها الايام خطتها دجيله، كم مشى نوح ولا كما حجيله، ولا غباش لا تمر البحر فن الموج جاش. العميل بعد من وقفة عميله، والذي يكيل من حبه وكيله، ليس يعجز في النقاش، لا تسرع في خطى رجلك يا ماشي. لا دعاني صاحبي فانا بجيله، فن اسود لقته وسقى بجيله، ليس في مسقاه ليس في مسقاه لك، من على رمال مخبت سراع ماشي. خبز زراع ماشي. لا دعاني صاحبي فانا بجيله، فن اسود لقته وسقى بجيله، ليس في مسقاه لاش. من على يا شباب. صاحبي فانا بجيله، فن اسود لقته وسقى بجيله، ليس في مسقاه لاش. وصلوا. ها؟ اعطونا غلط. قال بنسوي. خلوه كمل الدم. شعر تفهمت عسيرة طفل رجل لم دم. كمل شعر تفهمت. صاحبي فانا بجيله فن اسود وسقى بجيله ليس في مزاهلاش ما الخلد عن مشاعي ماشي، ما الخلد عن مشاعي ماشي. يعني صاحبي فانا بجيله بجيله ليس كفي في كلاس، ليس كفي في كلاس، ليس كفي في كلاس، حتى نون العين ما فيها العماش. يلا يلا يلا. فانا بجيله فن اسود ليس في مزاهلاش غير ما الخلد عن مشاعي ماشي. لحظة المنشد لحظة قليلة، بالقوة ما يقدم إلا دليلة. الهلاش ما فيها العماش. يعني صاحبي فلا فجيله فن العزوز لك وسقى بجيله ليس في مسكاه ناس غير ما الخلد عن مشاعي ماشي. لحظة المنشد لحظة قليلة، بالقطر ما يقدم إلا دليلة. السرق الولاش صرق تعتعه العماشي. صاحبي فلا فجيله فن العزوز لك وسقى بجيله ليس في مسكاه ناس غير ما الخلد عن مشاعي ماشي. وفيها المنشد لحظة قليلة، بالقطر ما يقدم إلا دليلة. ما قدم هل شلاش صعب تعتقد عيون العماشي. يعني صاحبي فانا بجيله فن العزوز لك وسقى بجيله ليس في مسكاه ناس غير ما الخلد عن مشاعي ماشي. ناس تهجرني ولكن من حجرنا لازم نبني بنانا من حجرنا. ولكن من حجرنا لازم نبني بنانا من حجرنا. لو تجيه بالرقم ظل بثاني. ولكن من حجرنا لازم نبني بنانا من حجرنا. من هجرنا فالنياوي أبرق النمنح ليفرع من هجرنا. يا الكريم ابن الكرام، الكرامة ورث جدانك وراثي. احنا بدينا الشرها من هجرنا، أبرق النمنح الصفراء من هجرنا. الما يبدينا بالشرها من هجرنا، أبرق النمنح ليفرع من هجرنا. يا الكريم ابن الكرام، الورث جدانك وراثي. كرامة ولكن من حجرنا لازم من حجرنا. الما يبدينا بالشرها من هجرنا، أبرق النمنح ليفرع من هجرنا. يا الكريم ابن الكرام، الكرامة ورث جدانك وراثي. من قطرنا والجمل في سرية الله، من قطرنا في حزوز وفي التهام، وأكبر في حزوز وفي التهام. بعد هلة المطر يجي الحراثي، يجي الحراثي. المطر وسيل كله من قطرنا، والجمال سريته له من قطرنا. المطر يجي الحراثي، بعد هلة المطر يجي الحراثي. المطر والسيل كله من قطرنا، والجمل سريته له من قطرنا. في حدود غيرها بعد هلة. عن المطرية الحراثي. بعد ما طر الزين كله من خذنا فيها معلم من خطر شرهم ما نقص المطرية الحراثي. في بلد طحان ذا الليلة خطرنا، نشادلنا في امان من خطرنا، شورهم مال انقسام يشروا البندق وبندقهم تراثي. المطر والسيل كله من قطرنا، والجمل في سرية له من قطرنا، المطرية الحراثي. في بلد طحان ذا الليلة خطرنا، وجهدنا في أمان ما خطرنا، شورهم مال انقسام يشروا البندق وبندقهم تراثي. المطر والسيل كله من قطرنا، والجمل في سرية له من قطرنا. يلخطوا في امان من خطر. اطلع عن قهوتي، قهوتنا ما هي معيده. لما شدا توي انا وجد من جديد، لما شدا توي انا وجد من جديد، ما عقلت العود ولا وثقه بجد ولا تفرج فن جمال من يبه سر هديره، يبه سر هديره. لما شدا وجد من جديد، ما عقلت العود ولا وثقه بجد ولا تفرج فن الجمال من يبه سر هديره، فن الجمال من يبه سر هديره. يا من شدا وجدت من جديد، ما عجزت العود ولا وثقه بجد ولا تفرج فن الجمال من يبه سر هديره، فن الجمال من يبه سر هديره. يا من شدا وجدت من جديد، ما عجزت العود ولا وثقه بجد من يبه سر هديره. ما عجزت من جديد، ما عجزت العود ولا وثقه بجد ولا تفرج فن الجمال. طوال ليلة ما تبنى وما تعيد، ولا لقينا حاطة في صالب الحديد، ناس تخرجوا واحنا سفينتنا تمشى في مسيرها. والقبيلة راسح مكلف كلنا يوجه بما يقصد وما يريد، ايه وان كان تحاول وهو وان خفت تحرج وان خفت تحرج. تحرجون المرأة خلاص. حطونا اخرها وزلوا. ساعي البريد فكلنا يوجه بما يقصد وما يريد، ولا هجو ولا فيا علم ولا بالندي دلالنا لمسم راسها والند بالندد، ولا علينا من كثير الهرج ولا دي، ولا علينا من كثير الهرج ولا دي، ناس تخرجوا لكن ما وقع لها بخت من مديرة. وقع انت رقم توقيع كذا زمت كذا بنا حارج الله يسرع على الساحه وقلنا نسم. لا نمسك راسها والند بالندد، ولا علينا من كثير الصوت والحديد، ناس تخرجوا لكن ما وقع لها بخت من مديرة، لكن ما وقع لها بخت من مديرة. لا نمسك راسها والند بالندد، ولا علينا من كثير الهرج والهدي، ناس تخرج لكن ما وقع لها بخت من مديرة، لكن ما وقع لها بخت من مديرة. لا نمسك راسها والند بالندد، ولا علينا من كثير الهرج والهدي، لكن ما وقع لها بخت من مديرة، من كثير الهرج والهدي، ناس تخرج لكن ما وقع لها بخت من مديرة. عنتر وغيره قبلنا للشعر هم عبيد، ولا انا وانت نهبد الميدان بالهبيد. وربي كم قبلنا على جوف المقدية يا اخوك احلى قبل غيرها. والند من لا ولا علينا من كثير الهرج والهد، ناس تخرج وكل ما وقعنا الختم مديرة. لا نمسك راسنا والند من نجد ولا علينا من كثير الهرج والهد، ناس تخرج لكن ما وقعنا الختم مديرة. عسى وغيره قبلها خسارة العبيد ولا وانت حبيب الميدان بالهبي. والمشي يا اخوك احلى قبل غيره. يا شديد قبلي واقول لك لا تشد العلم يا شديد، فن المسافة فايتة يا مكثر العديد. للبحر خمجوا ولا للبحر خمجوا، نسي شيء من الاسماك تاكل من صغيرة. قبلي واقول لك لا تشد العلم يا شديد، فن المسافة فايتة يا مكثر العديد. للبحر خمج شيء من الاسماك تاكل من صغيرة، شيء من الاسماك تاكل من صغيرة. قبلي واقول لك لا تشد العلم يا شديد، فن المسافة فايتة يا مكثر العديد. للبحر خمج شيء من الاسماك تاكل من صغيرة، شيء من الاسماك تاكل من صغيرة. قبلي واقول لك لا تشد العلم يا شديد، فن المسافة فايتة يا مكثر العديد. البحر خمج شيء من الاسماك تاكل من صغيرة، شيء من الاسماك تاكل من صغيرة. اقول لك لا تشد العلم يا شديد، المسافة فايتة يا مكثر العديد. البحر خمج شيء من الاسماك تاكل من صغيرة، شيء من الاسماك تاكل من صغيرة. قبلي واقول لك لا تشد العلم يا شديد، فن المسافة فايتة يا مكثر العديد. البحر خمج شيء من الاسماك تاكل من صغيرة. عرفت ما تقصد وانا اشدك ولم تفي إلا بعلم طيب ذا يسمعه سديد. كان حجج أهل مدينة لمن يبه الله أكبر فلا تجيرها. قبلي واقول لك لا تشد العلم يا شديد، من المسافة فايتة يا مكثر العديد. البحر خمج شيء من الاسماك تاكل من صغيرة. عرفت ما تقصد ولا شدك ولم تفيد إلا بعلم طيب من يسمعه سديد. كان حجج أهل الجبال من يبه فلا تجيرها. قبلي واقول لك لا تشد العلم يا شديد، من المسافة فايتة يا مكثر العديد. البحر خمج شيء من الاسماك تاكل من صغيرة. عرفت ما تقصد ولا شدك ولم تفيد إلا بعلم طيب مع سعيد. من يسمع سعيد كان حجج أهل الجمال من يبه فلا تجيره. ولا رمى في الجو وكده من البعيد مع التحرج. قبلكم ولا أنا.